بعض المغتربين على كيفكم وياي تذبون السم والحقد علي، ما يكفيكم بالتعليقات تجون على الخاص وهاي شغلات عندنا وفلس ونص تاج راسي. انت راح شفت الغراض، ذبيت فلوس وسافرت، يلا دا تشوفه وعلى كيكي توصل للمحل بدون ما تعب روحي. بيكم دا تموتون قهر بس تريدون تجربون المي مال على كيكي، والله راح يظل حسرة بقلبكم تشوفون وتتحسرون على الغراض مالاتي. الله منتجاتي راح تظل حسرة بقلبكم. انتوا وين شايفين ايس كريم كنتاكي؟ بس يم علي كيكي بالله حتى يمكم ماكو. الاسواق علي كيكي يطلع الترند وباوروبا يقلدوني. تعال يا ابو جلده، هذا ايس كريم الفواكه ما تلقوه بس يمي، حتى باوروبا ماكو. الموتشي الياباني ثمان نكهات راح تظل حسرة بقلبكم وانتم ما مجربيها. هذا اللاتيو الصيني، الترند مال الصين جابه علي كيكي ب 14 يوم فقط، والكميه خير من الله. الترند مني يطلع باوروبا بعدكم ما شايفيه. بعض المغتربين شوية على كيفكم بالحقد وياي، ادري بيكم تضوجون لان دا اجيب شغلات هناك ما شايفيها، والكميه خير من الله. دز يا ابو جلده.